السلام عليكم حبايبي، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في لاشين ديالي ياسمينة ياقوتي. اليوم جيت نشارك معكم واحد المناسبه اللي فرحنا فيها بزاف، ونتمنى كاع جميع البيوت المغربيه تفرح بوليداتها ان شاء الله يا ربي. اليوم كان تخرج ديال ولد اختي اللي ناقش الدكتوراه ديالو. واخا كانت عندنا عن بعد يعني، وتابعناه وتابعوه الحباب يعني باغنيت عبر اللايف. الحمد لله كانت تجربة زوينة وناجحة. غادي نوريكم اي حاجة درناها في هاد المناسبة، اي حاجة غادي نشاركها معكم. خليكم معايا، وشكرا كاع للناس اللي شجعوا مهدي بزاف. ودابا غادي نخليكم كيفاش تابعنا وكيفاش تابعوا حبابنا هاد لاسوتونونس عن بعد، وعن اي حاجة درناها في هاد النهار من الصباح حتى العشية. اول حاجة غادي نبدا بها هي كيفاش نشوفوا كيفاش تابعنا احنا وتابعوا الحباب ديالنا عن بعد، وتشوفوا شاركتو معكم في لا فيديو اللي فاتت. دابا غادي نوريكم حوايج اخرين. هذه بسطيله ديال الحوت، يعني كانت غزاله ومقومه الصراحه. غادي نشاركها معكم في الفيديو يعني الماجي ان شاء الله، يعني بكل التفاصيل ديالها.